ايش رايك في السيت اب؟ سماعة سبيكر مناسبة للسيت اب مع إضاءة ار جي بي، وخلونا نشوفها مع بعض. بدون بطارية، فقط اشبك الكيبل وراح تشبك وياك السماعة. تقدرون تشبكونها عن طريق البلوتوث، بس لكن لازم يكون الكيبل موصل. تقدر انك تشبكها على كل الاجهزة، سواء كان على التليفون او على البلاي ستيشن او على البي سي او على اي جهاز عندك. واذا شاشتك فيها منفذ يو اس بي، تقدر تشبك السماعة فيها وتشبك لك دايركت. متوفرة في الفرعين، وموجود منها اللون الاسود واللون الابيض، وسعرها 8 دينار 900.